ثلاثة نقاط، وكيليان مبابي رجل المباراة، هدف وحيد مع أداء صراحة ما كانش في المستوى. الأهم هو ثلاثة نقاط في أول مباراة. وصراحة بعض اللاعبين اللي كيبينوا على الأداء الجيد ديالهم، نقدروا أننا نقولوا أخيرا عندنا ظهير بحجم كاريراس صراحة كان في المستوى الكبير. بعض اللمسات من هاوسن كتبشر بالخير، كذلك أردا غولر. باستثناء هاد اللاعبين فجل اللاعبين اليوم كانوا مازالين تالفين في المباراة. أداء ما كانش زوين، الأهداف كانت غائبة. لحسن الحظ أنه جا ركلة جزاء أعلنات على هدف التقدم، قدروا أنهم يحافظوا على هذا الهدف، وبالتالي 3 ديال النقاط مستحقة في أول ظهور للميرينغي. بغينا الميرينغي يرجع الهبة ديالو، بغينا رباح بالأداء وبالنتيجة. نتسناو قادم الدورات مع الانسجام، نستبشروا خيرين إن شاء الله.